حصلت قبل كده كنت بتاكل حاجة عادي أو اتخبطت خبطة بسيطة وفجأة تحس إن في سنك حاجة غريبة؟ تبص في المراية تلاقي سنك وقع أو اتكسر. أول فكرة بتيجي في بالك أروح للدكتور ولا في حاجة أعملها بسرعة؟ في الفيديو ده هقولك بالظبط تتصرف إزاي خطوة بخطوة سواء السن وقع بالكامل أو اتكسر بس، عشان تحافظ عليه وتلحق تنقذه. اول حاجة لازم تعرفها، لو السن وقع بالكامل من مكانه الوقت هو العامل الاهم. اول 30 دقيقة بعد وقوع السن هي الفرصة الذهبية ان احنا ننقذه. لو السن طالع بالكامل يعني التاج والجسر، حاول ترجعه مكانه فورا بلطف بدون ما تضغط عليه، لكن اوعى تغسله بمية او صابون. لو مش قادر ترجعه مكانه حط السن في كوب فيه لبن بارد او محلول ملحي، او حتى في فمك تحت لسانك، بس لو الشخص كبير يقدر يتحكم وما يبلعهوش. بعد كده لازم تروح لدكتور الاسنان فورا، وكل دقيقة بتفرق. طب لو سنك اتكسر بس وما وقعش بالكامل، دي حاجة بتتكرر كتير، بس برضو لازم نتصرف صح. أول حاجة حاول تحتفظ بالجزء المكسور لو لقيته. بعد كده التقييم بيكون حسب نوع الكسر. لو الكسر بسيط في أطراف التاج الدكتور ممكن يرجع الشكل الطبيعي بحشو تجميلي بسيط. لو الكسر قريب من العصب هنا هنحتاج نعمل علاج عصب عشان نحمي السن. لو الكسر وصل للجذر أو كان عمودي ممكن الدكتور يضطر يشيله ويعمل زراعة، وده السبب إنك لازم تروح لطبيب متخصص بسرعة بعد الكسر. خليني أقولك على شوية أخطاء ناس كتير بتقع فيها أول ما سنهم يتكسر أو حتى يقع. بيغسلوا السن بمية وصابون وده غلط تماما. بيمسكوه من الجذر مش من التاج، الأحسن إن احنا نمسكه من الكراون أو التاج بتاعه. بيحطوه في منديل ويسيبوه ينشف، ده غلط تماما. كل دي حاجات ممكن تخلي الدكتور ما يعرفش يرجع السن مكانه حتى لو راح في الوقت المناسب. عشان كده دايما خليك جاهز. احفظ رقم طبيب الأسنان بتاعك أو أقرب مركز طوارئ. لو عندك أطفال خليك حريص تتابعهم وهم بيلعبوا عشان ما يقعوش ويتعرضوا لأن هم يحصل لهم كسر في أسنانهم، ولو حصل لهم فانت عرفت خلاص ازاي تتصرف. خليك عارف ان التصرف الصح في أول دقايق ممكن ينقذ سنك. لو السن ما تلحقش في حلول زي ان احنا نزرع او ان احنا نعمل جسر، بس دايما الإنقاذ أسرع وأرخص. وأنا كنت عاملة فيديو بيوضح الفرق ما بين الزراعة والكوبري والتركيبات المتحركة والثابتة، شوفوه في القناة بتاعتي. ولو عايز تعرف لو انت عندك سن مفقود من اسنانك ومحتار ما بين البدائل اللي انت ممكن تعملها، فانا قارنت لك ما بين الانواع اي حاجة ممكن تستبدل سنك المفقود، وقارنت لك من كل حاجة، من الاغلى ومن الارخص ومن الاحسن ومن اللي بيعيش اكتر ومن اللي مش بيعيش. كل ده هتلاقيه في الفيديو في قناتي على اليوتيوب. اتمنى تكونوا استفدتوا. ما تنسوش تشاركوا الفيديو ده مع اي حد عنده اطفال او ممكن يتعرض للموقف ده. ولو حصل معاكم موقف زي ده قبل كده احكوهولي في التعليقات وهنرد على كل سؤال. واستنوني في فيديو جاي مهم جدا. ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان توصل لكم فيديوهاتي اول باول.